السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الكرام، مرحبا بكم في حلقة جديدة على قناتكم عالم محسن. موضوع اليوم أعزائي المشاهدين وحلقة اليوم ستكون عن لماذا طيور أو إناث الكناري تهجر صغارها. قبل ما نجاوبكم أعزائي المشاهدين فاصل ونواصل. أعزائي المشاهدين مرحبا بكم من جديد. كما قلت لكم في هذه الحلقة هذه غادي نتكلموا علاش الإناث ديال الكناري كيهجروا الصغار ديالهم. بالنسبة لهذا الموضوع الإخوان مهم جدا، وكنتمنى أنكم تبارطاجيو وكنتمنى أنكم تكملوا الفيديو حتى التالي باش تستافدوا. بالنسبة لهذا المشكل هذا كاين بزاف ديال العوامل اللي كيخليو الإناث ديال الكناري كيهجروا هاد الصغار ديالهم، ولكن غادي نذكروا بعض الأسباب اللي هي ممكن تكون أنت أخي الكريم يعني عندك يد في هذا المشكل هذا. اول حاجه الاخوان هو اول سبب اللي هو حشره الفاش. بالنسبه للفاش الاخوان هذا هو اكبر مشكل اللي كيعاني منه بعض او كثير الاصدقاء، لان حشره الفاش الاخوان كتقتل الوليدات الصغيورين، كتقتل هاد الفريخات الصغيورين وكتمتص حتى الدماء ديال الابوين ديالهم، خاصه الام لانها كتنعس بزاف على وليداتها، وهذا كيكون سبب راجع الانثى كتهجر الطيور ديالها، لانه كيكون كثره الفاش وكيبدا يمتص في الدماء ديالها وما كيخليهاش تنعس على الطويرات ديالها. بالنسبه للاخوان بطبيعه الحال غادي نبقى نهضروا على السبب وغنبقاو نهضروا حتى باش نعالجوا هذا المشكل هذا. بالنسبه كما قلت لكم اول حاجه اللي هو الفاش. بالنسبه للفاش الاخوان باش نتهناو على الفاش ممكن او درت واحد العمليه هي معروفه جدا اللي هي الحلبه. الحلبه الاخوان مهمه جدا، ومازال غادي ندير لكم فيديو ونوريكم الطريقه كيفاش نتعاملوا مع هذا المشكل هذا باش نتهناو من الفاش، يعني قبل ما نوجدوا العش كاع بصفه عامه. اول حاجه الاخوان كما قلت لكم الحلبه غادي نشدوها، غادي نطحنوها مزيان تتولي بودره، ومن بعد غادي نوضعوها في العشوشه ديال الاناث او جميع الطيور كاع بصفه عامه، خاصه الكنار. كما دابا كنهضروا على الكنار هي راه كتستعمل الجميع تقريبا الاعشاش اللي غادي نوضعوها فيها، راه كتحمي العش والطيور من الفاش. بالنسبه لهذا المشكل هذا الاخوان نديروا الحلبه كما قلت لكم، كنديروه تحت العش، نديروه في العش بصفه عامه، ممكن نديروه حتى فاش يكون البيض، يعني حتى من الفوق البيض ما عندوش مشكل. الاناث يعني ديك الرائحه ديال الحلبه ما كتهجرش، ما عندها حتى شي مشكل او اشكال يعني على الطيور انها تهاجر بسبب الرائحه ديال الحلبه، فهي بالعكس مفيده جدا وكتهنى من الحشرات ديال الفاش. ثاني حاجه اخرى باش نتهناو على حشره الفاش اللي هي عشبه الشيح. الشيح الاخوان كهو معروف وغني عن التعريف كما كنقولوا، وممكن نستعملوه كوقايه من الفاش. ممكن نديروه في الغرفه او حدا الاقفاص اللي كيكونوا فيها الطويرات ديالنا، ممكن نوضعوا شويه ديال العشبه هنا تحت الاقفاص، هنايا تحت العش ولا مثلا تحت ديك الخيط ديال العش. وممكن نديروا طريقه اخرى انها نشدوا واحد تقريبا لتر ديال الماء، وغادي نضيفوا ليه واحد شويه ديال الحلبه وشويه ديال الشيح، ونخليو داك المنقوع يبات داك الماء يبات حتى 24 ساعه حتى الغد ليه، وغادي نشدوا داك الخيط اللي بغينا نعطيوه للطويرات ديالنا، وغادي نخليوه واحد 4 السوايع ولا المهم 3 السوايع حتى 4 السوايع، نخليوه نديروه في شي بانيو مثلا، نخليو داك الخيط في داك الخليط اللي هو ديال الحلبه مع الشيح لمده كما قلت لكم 3 السوايع حتى 4 السوايع. من بعد نحطوه في الشميشه يتشمج داك الخيط باش ينشف، ومن بعد نقدموه للطويرات ديالنا، يعني كتكون داك الخيط كتكون فيه ديك الريحه ديال الحلبه مع الشيح، وهذا غادي تهنى بصفه عامه على الفاش. بالنسبه للثالث او ثاني حاجه الاخوان اللي هو كيكون مشكل باش الاناث يهجروا الصغار ديالها، كيكون هو كثره المراقبه. كما هو معروف الاخوان، حتى انا كنت يعني عندي هذا المشكل هذا. كتكون ديك الفرحه كمبتدئ، كتكون عندك ديك الفرحه انك تشوف الاناث وضعوا البيض، الفريخات خرجها واحد وكتبقى تسنى الثاني هو غيخرج غدا اليوم غدا، وكتبقى تطلع عليهم عندك ما يكون خرج كنبقى تطلع عليهم بهكا، كتبقى تراقبهم كل شويه وتنوض الانثى على العش انك تشوف واش فقس داك الفريخ ولا مازال. يعني ديك
كتجعزوا، ولا كتكون مثلا عندك الفريخات كتشوف واش مازال عايشين، واش واكلين واش ما واكلينش، يعني كتسبب لها عفوا يعني كتصدعها بصفه عامه وكتهجر داك العش ديالها. هذا المشكل الاخوان حتى انا كنت كنديرو، وقع لي مشكل في هذا العام، كنت مبتدئ يعني كما كتشوفوا. كان عندي هذا المشكل هذا، ولكن من بعد يعني بديت كنعرف، يعني بديت كنقلب انه هذا مشكل يعني خاصك من الافضل تبعد شي شويه عليهم، ماشي حتى لهاد الدرجه هذه. بالنسبه لثالث حاجه اللي هي غريبه بالنسبه لنا حنا، غريبه ولكن بالنسبه لهم هما كطيور غريزه عندهم، هادشي من عند الله سبحانه وتعالى. المشكل سبحان الله، واحد القضيه يعني لاحظت انه الانثى يعني ما بغاتش تنعس على الصغار ديالها، كتنعس واحد شويه وتنوض وتمشي. بديت كنراقبها، بغيت نعرف علاش، شنو هو السبب. عييت ما نقلب، عييت ما نشوف، في التالي لقيت انه المشكل فين كاين سبحان الله في هذا البراز هذا اللي كيكون هنا. الا لاحظتوا انتم، انا نحرك لكم الكاميرا بصفه عامه باش تلاحظوا المشكل. هو هذا البراز هذا كما لاحظتوا الاخوان، ها انتم. انا خليته بالعاني باش نتفاداو، باش نوريكم هذا المشكل هذا البراز الاخوان كيكون عنده عامل انه غادي تهجر لك الانثى الصغار ديالها. نقول لكم علاش. من طبيعه الحال لان الانثى سبحان الله فاش كتجي كتنعس على هاد الصغار ديالها كتخاف لا توسخ. فاش كتوسخ من صدرها هي كتخاف، يعني غتخاف كتخاف هي توسخ، وغتوسخ من صدرها مثلا، وغتنعس على يعني الصغار ديالها، وغادي توسخهم وغادي تنوض فيهم القميله او لا حشرات الفاش كما كنقولوا. يعني سبحان الله، شوف الفكره ديال هاد الاناث هادو او الطيور هادو. يعني لقيت هذا المشكل هذا، بديت كنقلب شنو هو السبب. من بعد اكتشفت هذا المشكل هذا، او انا بصدفه حيدت لهم هذا الوسخ هذا اللي كيكون هنا، حيدته وبديت كنراقب شنو هو المشكل. من بعد ما حيدته شفتها نعسات عليهم بكل سهوله، جات نعسات عليهم. قلت ما يمكنش، كيفاش هذا الشيء؟ بديت كنقلب كنشوف كيفاش. بحثت بعد التعب لقيت هذه الفكره هذه انه كاينه، غير هي ممكن بزاف ديال الاخوان ما يكونوش عارفينها، وداكشي علاش انا اليوم هضرت عليها وشرحتها لكم بالطريقه هذه بالتبسيط. وكنتمنى انها تكون فكره يعني عجباتكم. وما تنساوش الاخوان هاد الحوايج هادو ضروري خاصكم تنقيوهم مزيان. كننصحكم انكم كل 24 ساعه تبقاو تنقيو هاد الجوانب هادو ديال الاعشاش دائما، لانه هذا اللي غادي يخليو حشرات الفاش يعني تكاثر. يعني كل ما توسخ عندكم العش راه غادي يكون الفاش. كل ما يعني الاناث كما قلت لكم هي ما كتبغيش تنعس عليهم، وغادي يكون هذا سبب علاش غادي تهجر لك الطيور، لانها ما كتبغيش توسخ الصغار ديالها، وغادي تنوض فيهم هذه الحشره هذه اللي هي الفاش، قاتله كما قلت لكم بالنسبه للطويرات ديالكم. المهم الاخوان، كنتمنى ان هذا الفيديو هذا وهذه الحلقه هذه تكون عجبتكم، وكنتمنى تبارطاجيو وشي دعم من طبيعه الحال القناه اولياء. وما تنساوش جيما الاخوان وشي تعليق محفز كما قلت لكم، وبارطاجيو الاخوان. وشكرا لكم على المتابعه وفرجه ممتعه. هانتوما الاخوان كما قلت لكم، كما نقينا لهم دابا، نقينا لهم العشايش ديالهم. ما بغيتش نطول لكم في الفيديو، نبقى نقيو داكشي باش ميبقاش الفيديو يجي. هانتوما المهم كتنقيو ما امكن، يعني الحاجه اللي هي شفتوها غادي تنقى كتنقيوها. المهم كتنقصوا لهم داكشي. دابا كيولي عادي تنعس عليهم، ما عندها حتى شي مشكل، ما عندها حتى شي اشكال. كنتمنى الاخوان كما قلت لكم الفيديو يكون عجبكم، تكون يعني استفدتوا من هذا الفيديو هذا والفكره وصلتكم. كنتمنى لكم التوفيق وموسم موفق. شكرا لكم.